الساعة 2 الفجر. شوفوا الجو. يا الله، توها نازلة الشمس، بعد ساعة وربع تطلع من جديد من هذا الصوب. بالصيف الشمس تلف بهذه الطريقة، فعندنا جرينلاند ونوروي وآيسلاند من الدول اللي ما تغيب فيها الشمس نفس هذه الطريقة. الجو العجيب في الكامب مالنا. هذه سيارتنا، أحمد قاعد يسولف مع حسين داخل. صفتنا وشحنا أغراضنا. يعني الناس نايمين. شنو النوم من النعاس يا جماعة؟ شوفوا الجمال. احنا صفتنا الحين هني. احلى ما فيهم الكامب سايت اللي في ايسلند انه تقدرون تصفط، يعني تجون بسيارتكم تصفطون وتستخدمون الانترنت والحمامات وتسبحون وكل شيء، وباكر الصبح تكلمونهم تقولون احنا مثلا استخدمنا الانترنت، استخدمنا الكهرباء، استخدمنا الحمامات، وتدفعون على هذه الشغلات. مثلا سعر الكهرباء 1000 عادة، يعني في بعضهم بلاش، في بعضهم لازم تدفعون. فسعر الكهرباء ب1000 ايسلندي، كورونا يسمون عملتهم. فالكورونا 1000 تقريبا كم؟ ما ادري، لحظة خلينا نشوف. كويتي دينارين و250 فلس، دينارين وربع. السعر انا اشوفه جدا مناسب، جدا زين انك تستخدم كهرباء وتشحن كل اغراضك في يعني دينارين وربع. السكن حق كل شخص يدفع مثلا 5 دنانير. 5 دنانير انك تصفط بمكان امان، وتستخدم الحمام، الشاور، تغسل ملابسك. مثلا في عندهم المكاين اللي تغسل فيها. عندهم مطبخ عادة، اغلبهم، في بعضهم ما عندهم، وماي حار، فاشياء واجد. بس شوفوا يا جماعة، شوفوا تكفون. واو، شوفوا احنا نايمين عند نهر، بس شوفوا تشوفون الحشرات. هذه الحشرات بالشمال يقولون موجودة بكل مكان. وهذا ورا الحمامات، ومن هني مطعم، ورا هناك في كافيه وفي محل، وهناك تشوفوا المثلثات اللي هناك في غرف نوم وفي اوتيل. هذه اللي فوق أمليت، هذه الكنيسة. هذا ما أدري شنو صراحة، الظاهر بيت أحد لأن سياراته هني. المكان حده جميل صراحة. هناك في حصن، وورا في ملعب كرة قدم وفي أرانب، وقاعد نشوف هذا الجمال. احنا نايمين، لحظة، احنا نايمين هناك. ايش رايكم؟ انا وحسين بنروح نكتشف المكان. احمد بيحط السليب باج لنا كلنا. حسين وجنطته اللي ما يستخدم شيء بلاستيك وشياس. يا جماعة ما اقدر ابتسم. شفان لازم ما اتكلم وايد لان ساعتين. شوفوا برطمي صار خايس. الله الله، صخلة يا جماعة. شهالوناسة، شهالدولة، دولة عجيبة. في صخلة قاعد تمشي شي بالشارع بين. تعالي تعالي. رايح الحمام. هذه ما تخاف. اي عضتني والله. سجس خلا عضتني. سجس خلا مفترسة خلا شوي. اخذ راحتها. طبعا ما ابي اتكلم عن الجو، راقي ونقي. ما شاء الله ايش حالاتهم. شوفوا الله، نايمين بهذه الاجواء.
قاعد نشحن سيارتنا. هني قاعد اشحن كل بطارياتي. هني السليب باك، نايم احمد حسين، انا هناك عند الشحن. قهوة وفيو يفتح النفس وجو خيالي. الله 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 يا ايسلند. انصح الكل يستخدم الاير تاج. قاعد استخدمها الفترة اللي طافت بجناطي وكل مكان، حاط واحدة حق الكاميرا، واحدة حق الجنطة، واحدة حق البوك، واحدة حق المفتاح. فانا الحين مو ماخذ معي مفاتيحي من الكويت، بس مفتاح السيارة اللي احنا فيه حطيت فيه اير تاج، فحيل فادنا صراحة. كل يومين كذي نضيعه، لأن إذا ضاع المفتاح نتوهق، ما عندنا مفتاح ثاني، فشيء جدا جميل صراحة. هذا الكامب سايت اللي احنا ساكنين فيه. دفعت توه سعر الليلة اللي سكننا فيها 6100، يعني تقريبا 1000 قلنا كم دينارين، ف 6000 ما ادري كم، 12 دينار تقريبا حقنا كلنا، مع انترنت وشاور وكل شيء. شوفوا تمشون الغنم هني، الغنم هني كذي وايلد، يجون ياكلون، يمرون عند السيارة ويروحون، ما حد يملكهم. وشفت ان كل الغنم اللي صورتهم فيهم ارقام، طلع كل الغنم الموجودين في ايسلند مرقمين، يعرفونهم يعني، وكلهم نظاف وما فيهم امراض، ويعني يعالجونهم بشكل دوري. و500 الف خروف يدرون، كل خروف قاعد يولد يعرفون شلون، ما ادري. دشون الكافيه تلقى اليوم ايسلند مضبطتنا بالشمس، حيل مضبطتنا. الاشياء اللي لازم تفهمونها في ايسلند انه ممكن يصير هواء قوي، الكاب، الاشياء اللي تلبسونها ممكن تطير. تخيلوا ان اللي وراي هذا حمامات كشخة، حيل كشخة. شوفوا نهر كل مكان، ننام عندنا نهر. شوفوا منو جاي يسلم علينا. هاي شلونك؟ شنو؟ لحظة وقفي بصور رجولك. وقفي بصور. تغيير اللحن، مالك تغيير اللحن. بس يا الربع صورنا صور خيال، ماكو شغل بالسدحة، شوي تفشل، بس اوريك بعض الصور قبل لا ينزلون بالانستغرام. الدرج شوفوا، ثاني افضل سانسيت شفناه بحياتنا، او بحياتي على الاقل. الله، وصلنا لواحد اجمل الشلالات الموجوده في ايسلند. صدق خذ وقت طويل ان نوصل له، بس اتوقع يستاهل لانه عجيب، واعتقد واحد من اقوى الشلالات بالعالم كقوه دفع يعني، وطبعا واحد من اكبر الشلالات في اوروبا. اتوقع روسيين اللي يسار يمين. اوه فيها مشيه هناك شلال، والله كبير، شكله بطير الطياره عشان نشوفه من فوق. وصلت للشلال. واو
عجيب. وهني واحنا موقفين قاعد يحوشنا رذاذ الماي. واو خيالي. قربنا اكثر الى الشلال عشان تشوفونه وتشوفون قوة هذا الشلال. عجيب. وصلنا إلى كوكب آخر من الجمال. بقع في آيسلند رهيبة جدا. اللي فهمته وشرح لي يا حسين طبعا إن هذا المكان عبارة عن في سيلانات الماي الباردة اللي موجودة بآيسلند كلها. الماي هذا قاعد يدخل بالأرض. في هذا المكان بالذات الماي البارد ينزل يصير ماي حار لأن الأرض تحت حارة، هي أرض براكين. فالماي الحارة هذا اللي قاعد تطلع هذا الدخان اللي هو الماي البارد بالبداية، صار هذا الستيم ماله لأنه تحت احتر، وهو قاعد يحتر تحت بالأرض في طبقات فيها مواد اللي احنا قاعد نشمها الحين، في ريحة كذي نفس كبريت ما أدري شنو، ريحة ما أدري شنو. فكل ما طلع هذا الكبريت أو الأشياء اللي مع الماي شنو قاعد تطلع مثل ما قاعد تشوفون هني الحفر والأشياء هذه قاعد تصنع أشياء. يعني هذا الحين نفس الطين اللي لونه رمادي. هذا مفيد لأشياء كثيرة يعني، بس مو كاتبين شنو، بس يقولون له استخدامات كثيرة جدا. فمثل ما قاعد تشوفون المنطقة كلها بهذا الجمال، ريحة حدها قوية بس خيال. شعور جدا جميل ان تشوفون الكرة الأرضية سبحان الله ان فيها أشياء واحنا البشر مجرد شيء بسيط يعني فيها. صراحة شيء غريب. شوفوا هذا الماي البارد اللي نزل تحت الأرض ورد في هذه الطريقة، صار ماي جدا حار ويطلع مواد ويطلع هذا الستيم الدخان. فشيء جميل جدا صراحة. عشان نقدر نشوف هذه الأشياء اللي ما تشوفونها بالصور والفيديوهات، إنه تقريبا أغلب الأماكن اللي نروح لها كلها طين، فلازم ننظف كل شيء قبل لا نروح السيارة. ليش؟ لأن السيارة هي البيت. شلون نقزر الدرب الطويل بالسيارة؟ فالحين عندي أسئلة حق الشباب. السؤال الأول أحمد، لازم تطول صوتك عشان اسولف. اي والله يفهم. احمدو الكورن فليكس تاكله مع حليب بارد ولا حليب حار؟ لا مع حليب حار، بس اخذه مع عصير او لبن بارد. يعني لحظة كورن فليكس لحظة صدمة صح؟ لحظة الكورن فليكس الحين تحط معاه لبن ولا بارد. عصير؟ لا كل شيء احط معاه عصير بارد. لحظة عصير برتقال يعني؟ برتقال لا معاه. لا يعني تصبه فوق نعم خاصة اذا كان جرانولا هذا ولا شو اسمه بعد جرانولا مع عصير برتقال. واو. بس اذا حليب لا لازم ساخن ولا لا لو ما يصلح شلون تشرب؟ اوكي خلاص تقدر ترجع ورا حبيبي. يعطيك العافية. تقدر تطلع لا حط الباب مش ينزل. زين السؤال اللي بعده يقول حق حسين حبيبي. حسينو تاكل كورن فليكس مع حليب بارد ولا حليب حار؟ حليب حار لازم عشان يذوب شوي، بس لازم بسرعة تاكله قبل لا يتعلج الكورن فليكس ويصير ذايب. عرفت شلون لما يذوب ويذبل خلاص؟ زين انا هو تحط الحليب اول ولا الكورن فليكس اول؟ طبعا الكورن فليكس. شو احمد حليب ولا كورن فليكس؟ اذا ساخن لا هذا السؤال الثاني لحظة السؤال الثاني. انا جوابي كورن فليكس مع حليب بارد. ليش؟ ابيكم تكتبون تحت بالكومنتات تاكلون الكورن فليكس مع حليب بارد ولا حليب حار. اما اللي كومنتاتهم راح تصير لبن وعصير بليز دونت. دشوا على احمد بالخاص. انتم من فريق احمد يعني انا اسف جدا. احس يعني ما ابي اقول مو حلو بس ما لي شغل فيكم، كلش ما لي شغل فيكم. زين السؤال اللي بعده الشاي حليب، تحط الشاي اول ولا الحليب اول؟ احمد تعال. الشاي اول ولا الحليب اول؟ لا احط الحليب بعدين الشاي. اوكي حسين ما اشرب شاي حليب. هذا بس ياكل خس وخضره نفس الخرفان. انا اصب الشاي اول بعدين
احط الحليب. تحط هيل وزعفران؟ تصدقون انا عكس احمد بكل شيء. تحط هيل وزعفران؟ هيل وزعفران. زعفران اذا طلبته. يصير كرك. اي لا اذا طلبته وفيه اوكي، بس انا شخصيا لا احب الشاي حليب. قصدك شاي وحليب بروحه غير عن الكرك؟ إيه. شاي وحليب نحط حليب مركز، اما الكرك لا. يختلف صح. زعفران مع اوكي. انا احب شو اسمه الشاي حليب مع شكر بس. وصلنا حق احد الشلالات اللي نبي نشوفهم. هذا شكله من بعيد تشوفونه هناك جدا كبير يعني، وفي اكثر من شلال ونهر. دولة عظيمة صراحة. الشلال هذا يقولون واحد من اجمل الشلالات، يمكن لاني ما ولا مرة شفته، انا السفرة اللي طافت ما شفته، هذا فوق يعني، بس شكله من بعيد جميل صراحة، ومتحمس اطير الطيارة واشوف. ان شاء الله مو ممنوع، ما شفت علامات. خليني اقول لكم معلومة سريعة عن الشمال في ايسلندا. فيها نفس الموسكيتو او حشرات تطير كذي بكل مكان، تدش بخشبكم تدش بالحلج. الحين ترى موجودين بس ما قاعد تشوفونهم. تو ماتش واجد. تشوفونهم ولا لا؟ تصدقون الحين يبي له ماسك. خلاص جايبين شولتهم معاهم يسوون لهم اكل. واو شوفوا الجمال، عجيب.